أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النصر مكية. سين واو بيسو را زبر سورة تانون بيشتن سورة نون صاد زبنص سورة النصر را زير سورة النصر ميم كاف زبر مك كاف يا زير كي مكي يا زبر يا مكية تا بيشتو مكية سورة النصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. باسين جير بس ميم لام زير مل بسمل لام خرا زبر لا بسم الله ها را زير هر بسم الله راح زبرح بسم الله الرح ميم خرا زبر ما بسم الله الرحمن نون را زير نر بسم الله الرحمن را زبر بسم الله الرحمن الرحيم حيا زرحي بسم الله الرحمن الرحيم ميم زيرمي بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح همزة زير ذال ألف زبر ذا إذا جيم ألف مد زبر جاء إذا جاء همزة زبر إذا جاء نون صاد زبر نص إذا جاء نص را لام پیش رل إذا جاء نصر لام خرا زبر لا إذا جاء نصر الله ها زيره إذا جاء نصر الله واو لام زبر وال إذا جاء نصر الله وال فاتا زبر فت إذا جاء نصر الله والفتح حا پیش حو إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا واو الزبر و را الزبر ورا همزة يا الزبر أي ورأي تانون زبرتن ورأيتن نون ألف زبرنا ورأيتنا سين زبرس ورأيت الناس يا دال زبر يد ورأيت الناس يد خا پیش خو
ورأيت الناس يدخل لام واو بيشلو ورأيت الناس يدخلوا نون زبرنا ورأيت الناس يدخلون فيا زير في ورأيت الناس يدخلون في دال يا زير دي ورأيت الناس يدخلون في دي نون لام زير نل ورأيت الناس يدخلون في دين لام خراج زبر لا ها زيره ورأيت الناس يدخلون في دين الله همزة فا زبر أف ورأيت الناس يدخلون في دين الله أف واو ألف زبر ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفوا جيم ألف دو زبرجن ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فا زبر فا سين با زبر سب فسب با حازر به فسبح با زير بي فسبح بي حاميم زبر حم دال زير دي فسبح بحمد رابا زبرب فسبح بحمد رب با زير بي كاب زبرك فسبح بحمد ربك واو سين زبر وس تا غين زبر تغ واستغ فسبح بحمد ربك واستغ فارا زير فر ها پیش ہوں فسبح بحمد ربك واستغفره حمزة نون زير إن نون زبرنا إن ها الٹا پیش ہوں إنه كاف ألف زبر کا إنه کا نون زبرنا إنه كان تا واو زبر تو إنه كان تو واو ألف زبر و إنه كان توا با ألف دو زبر بن إنه كان توابا سورة النصر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره
إنه كان توابا صدق الله العظيم.